قناتنا اسمها اللي هي مثل Minecraft. وإذا أنتوا جديد على القناة ما تنسوا ال like وال subscribe وال share وترفعوا الجرس علشان كل ما أنا بنزل فيديو يوصل لعندكم، يعني تكبسوا على الجرس. هلا نحن عم نلعب survivor مثل ما شفتوا part 1، هي كانت انه كنا نحن بدنا نقلكم كيف بيجيبوا هيدا. هي كانت مع قمر وجنى. اللي ما شايف part 1 يروح يشوفه. هون نحن هلا مش ما فينا انا ارجيكم هداك، ليش بدي ارجيكم اياه مع جنى وقمر ان شاء الله، بس ما ننزل على بيروت. هون هلا هيدي part 1 من الجزء هيدا، okay، يعني من قناة راما. هني كمان من كانت قناتي انا، قصدي انا انه هون غير هيديك، هديك مع قمر وجنى، هديك part 1 لحال، هديك فيديو part 1 part 2 هدوليك لحال. اما هون بعدنا نحن ب part 1، هذا part 1 بس لإلي، يعني انه هن ما بيكونوا انه هنيك، شو تكونوا فهمتوا علي؟ انا قصدي انه هون هيدا لحاله مش مثل هونيك، هونيك غير. الله راحت علينا. طيب انه هونيك من نحن الثلاثة مع بعض، اما هون لحالي، يعني هيدا هون انا بلعب لحالي، بعدني part 1 هون لحالي، اما هونيك كلنا مع بعض. يعني اذا هونيك ان شاء الله برجع بصور لكم part 2. اذا حبيتوا part 1 من هيدي السلسلة، يعني من هيدا قناة، من هيدا المدينة، اكتبوا لي تحت بال comment عشان لكم الجزء الثاني. هونيك كمان حبيتوا هونيك عشان انا جنى وقمر نرجع نعمل قناة، نرجع نعمل part 2 من قناة. إذا حبيتوا اكتبوا لي بال comment. في أنا لا بعد. Oh my god. خروف. حاسسني قلبي ان انا هون رح الاقي. ويلا هلا خلينا نطلع، بدنا نروح ثلاث خواريف. oops، شفتوا انا حظي دغري دغري هالمدينة، حظ دغري دغري لقيت. كل واحد طب هلا نحن طيب هلا هون رح اخر عشان بالموضوع كله، اهم شي التخت بالموضوع. بس قلت لكم اهم شي التخت بالموضوع كله، التخت تخت تخت. طيب انا بعد هذا خروف هلا نقتلهم، بحاول جميع تختين. بعد بدي حظ. طيب هلا نحن رح نكسر، نحن حطيناها بالغلط هونيك. حظي يلا حظي حظي تعا حظي، جينا حطيناها هي على هالحظ. طيب ناخدها. طيب تا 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 حظي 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 تا. هذا حظي. طب نقتل البقرة. تا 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 تا. البقرة تا. يا الله لو أخدنا. برافو حبيبي. راح نسيبها أعتقد. مع بعض بخير. أهم شي أنا بدي أكسر عشان أصنع بيت، يعني أعمل بيت مش أصنع. خلينا نشوف الآن. طبعا طبعا هلا أهمية الأغراض اللي نحن بدنا هون. طب هلا وين في شجرة؟ تعال كمل هيدا. sorry هيدي بنت خالد، بنت خالد. Guys هلا هي عم بتبلش تصير بالليل، so نحن ما في بس هون نحن قد ما بيقدوا حبلش انا اعمر البيت فيها. طب منيح وفي شجر. انا البيت عم بعمله، انا ما بحب يكون البيت يعني كبير، بعمله هيك. هون الباب. طيب نحط الباب، وبعد بدنا نعلي كمان عشان تعرفوا، عشان ما نحرق بالبلوكات. صح على قد منيح. sorry بنت خالتي كتير كتير بتحب تحكي معي، أنا كتير بحبها. Oh my God. خلينا ننام عشان بكرة الصباح رباح. شو بلشنا اللعبة إذا طلعنا trader؟ السيدة هلا كسروا كنت. طب أنا كتير جوعانة، خلينا آكل، أنا جوعت. إن شاء الله يقدمنا. فكرتها ضاعت. تمام صنعت. شوف زيادة نخلص من الزيادة. ححط هيك هيك وهيك السرعة. على فكرة هذا الباب أنا بحسه wow كتير كتير حلو. So خلينا نروح كاشير. إذا حابين أعملكم جزء تالت قولولي تحت بالكومنتات، okay؟ Guys رح أخلص البيت وبرجع لكم. يلا guys هلا أنا خلصت البيت ونايمة، صار الصبح بدي أجهز، بدي أظبط البيت. Guys بالفيديو الجاي رح ارجيكم البيت، so هلا bye عشان بدي اوقف الفيديو. Bye.